الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذا يوم 17/6/1434 هجرة بالقرب من جبال والدات رنيه، إعداد وتقديم دحيم بن محمد. ونشكر الله على نعمة الغيث وعلى نعمه الذي لا تعد ولا تحصى، وعلى المسلم أن كلما أحدث الله له نعمة أن يحدث حمدا وشكرا، ومن شكر الله عز وجل وحمده طاعته والرجوع والإنابة إليه. ونتذكر قوله عز وجل: وقبل هذه التلاوة هذا المكان الجميل يسمى صفا سعيد قرب جبال واردات، ويطلع في الصورة جبال المصاليخ المشهورة. فما أجمل فضل الله وما أجمل كرم الله. ونذكر أنفسنا ونذكركم بقوله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. ولما أتيت هذا المكان الذي يقع غرب واردات، وبالتحديد عند هذه الشجرات، تذكرت ذكرا قديمة منذ عام 1403 للهجرة، وكنت أنا ذاك في الصف الأول الثانوي. وكان هذا الصفاء يحيط بناس كثير، منهم من مات ومنهم من هو على قيد الحياة. فنسأل الله عز وجل أن يرحمنا ويرحم من مات منهم ومات المسلمين، ويطيل في عمر من كان على قيد الحياة. فما أسرع الأيام وما أعجل الأيام والليالي والأيام. فهذا المكان له ذكرا جميلة مع بعض الجيران، نسأل الله يجمعنا وإياهم في مستقر رحمته. وتذكر قوله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات